العافية. هنا ناسنا اليوم مشرفينا ومضوينا اخوتي الشعراء، وهاي لعيونكم شي بسيط ويعني مطر نفجيح. حب مثل المعذب بابه ظل مفتوح، ايه موش معذب المرتين بابا ندق الله، او دقيت على صدره وبابكم مسدود. الله واهلك مدري انت اللي ما عرف يعشق، اذا وياي حق تريد ما مرخوص، ايه لا تدور وياي العشق ما بيه حق. حقي الله، شايل بقلب الشير خشمك ليش؟ ايه شنو ببالك حتى يقول سولف معلم. الله لا عيش ابو حسن. حياكم يعني الله. الشطر مسؤولة تبقى بقلبي حيرة تدفن شروخ ولا تسمى مظلمة. ايه قلتني من شفتي نلتحف الهوى ما دامني كافر ولست بمسلمة. ايه قالت لي لا تأمن بساعات الهوى، ندان في روحي حقيقة وظالم الله. في الليل والذكرى يمزق خاطري، بيني وبين الشوق تحدث ملحمة تمضي ايه وتكتب في الهواء بخصرها الله. أني فتاة بابلية متيمة. الله الله. ايه ابو حيدر لا يرجع بعد قلوا له طم البير، ايه كفك تشرب وتقطعت الحبال. ايه علنيت وقلت لنطيك ماي العين، إيه. اثار الصخره صخره شفاق والشلال. اه طحت بس طبعا مثل النعمه من تطيح، تنباس وترد فوق القصص تنشال. ايه مرات الله. تريدها من البشر مقطاع، الله الله. اذا كان الوجه متاثر التمثال. اه قالوا له العشق ما يملي شيء في الروح، تفرخ تنترس هي لله لله. الله الله الله. ايه ابو حسن. يلومون المضايقين القفل، ايه يلومون المضايقين القفا، ولا فتحة الشباش لا سدته، خوش ولا كلمة الرايح الما تنحمل، الله الخذت كل شو وياها الا الشتاء. ما الله حد يحس باللي ينشفع للدرب، بس الجفوف الفزعة ولمته. الله الله الله. خنتوني لأن تدرون حبكم، خنتوني لأن تدرون حبكم، ولأن تدرون كل غلطة اغفر لكم. أصوم صيام سيد، أصوم صيام سيد، وأشوف أنكم وعيد. شمع جبتوني بصوان عرسكم، خنتوني لأن تدرون حبكم. سلامتكم.